السلام عليكم، كيفاش عاملين؟ نتمنى نكون لاقيكم على خير وبخير. اليوم الوصفه ديال لي بات بلي فروي دماغ. كما كتشوفوا معايا اليوم المقادير مختلفه شويه على المعتاد. عندي هنايا خليط ديال الخضار وخليط ديال لي فروي دماغ اولا ديال فواكه البحر. كما كتشوفوا معايا هنايا عندي سكومبي اولا الكروفيت اللي بغيتو، انا عندي بوزروق اولا المحارات، كالامار، طوماط سوريز، اسبرج حتى هو الاخضر، عندي هنا شامبينيون، وعندي هنايا واللي هو الاساس ديال هاد الخلطه هنا بصله اشالوت، شويه ديال الثومه، قطع ديال الزبده، والاعشاب المنسمه. عندي هنايا زعتر وازير، وهذا زعتر حتى هو من نوع تاني، شويه ديال السيبولات. بالنسبه للصوص غنستخدم الكريم فريش لايت فيها غير 20% ديال ماتيغ غرا، ممكن تستخدموا اللي فيها 7 كذلك. بودره ديال البصل مع شويه بودره الثوم حتى هي، ممكن تستخدموا البودره ديال القشور ديال السكومبي او هاد الكروفيت. كما كذلك ممكن اللي ما عندوش باقه ديال الاعشاب ممكن يستخدم كنور ديال السمك او الباقه ديال الاعشاب المجففه عوض باقه الاعشاب الطريه. فيلا نبداو على بركه الله. بالنسبه لاول حاجه هنايا سخنت المقله ديالي، حطيت فيها الزبده كما كتشوفوا ديجا سخونه. قطعت في هذه الاثناء البصل والثوم، فانا ما بغيتش نقطعو على قبل فعليها خليته اخر حاجه باش نحتفظ بالنكهه ديالهم. من بعد كنضيفوا الاعشاب من بعد ما كنحسوا بان البصل والثوم يعني هكا تطلقوا شويه الطعم ديالهم. وهنا هذه المرحله هذه مهم انكم تخليو الاعشاب يتشحروا مزيان لغايه ما تبقاو تشموا الريحه ديال الاعشاب. حطيت السيبولات، من موراها حطيت لي زاسبرج معاهم الماء ديال لي بات. انا احتفظت بشويه ديال الماء ديال لي بات، خليتهم في الطنجره يعني ما صفيتوش كله باش نستغلو باش يطيب لي بات. او ميم طون النشا اللي فيهم في الماء ديال لي بات يتقلي شويه لاصوص. فهنايا نخليو لي زاسبرج يطيبوا غير بهداك شويه ديال الماء، فما بغيتش نسلقهم هكذا باش يبقاو شادين راسهم. ممكن تحتفظوا بهم طوال كما ممكن تقطعوهم. فهنايا بالنسبه للكالامار خليته في شويه ديال الماء، يعني نقعته في الماء غليان مع معلقه ديال الخل وحيدته، يعني ما خليتوش بزاف. فهنايا غادي نحطوا السكومبي، طوماط سوريز، وحنا كنحركوا يعني كل مره نحطوا حاجه ونحركوا. فمن بعد ما كنحسوا بان السكومبي بدا يطيب كنقدروا ديك الثانيه كنحطوا الخضر اللي ما كطيبش اللي كطيب بسرعه عفوا بحال الشامبينيون. هنايا عاد كنرشوا الملحه والبهارات اللي غنستخدموها البسيطه اللي هي شويه ديال بودره ديال الثوم مع شويه ديال بودره ديال البصل كذلك. بالنسبه لي بودغ اللي خدمنا بهم هنايا البصل والثوم اختياريه، بالحق كتعطي طعم لذيذ بزاف لهاد الاكله هذه، سورتو مع هاد الفواكه البحر. شويه ديال الابزار طبعا لا غنى عنه في جميع الاطباق ديالي كتلقاوني نخدم به، خصوصا الفلفل الاسود المجروش. هنا واحد الملاحظه بالنسبه للكريم فريش، فهنايا ممكن تستخدموا كميه كبيره كما ممكن تستخدموا كميه قليله فقط على حسب كل واحد. فمثلا تحتفظوا بالكميه اكبر من الماء ديال السلق ديال المكرونه وتعوضوه بالكميه اللي غتعملوها ديال لا كريم ديال الطياب. فهذه حاجه ممكن تعملوها بالنسبه للناس اللي كيبغيو ياكلوا الحاجه ناقصه دي كالوري. انا ما دايرش ريجيم هاد المره اولا هاد مؤخرا ما عاملاش ريجيم، فاستغليت الفرصه وحطيت كميه يعني كلها ديال لا كريم اللي هي 25 مليلتر كلها حطيتها مع هاد الكميه كامله ديال الفواكه البحر. على العموم بالنسبه لفواكه البحر كان تقريبا 200 غرام حتى ل 250 غرام من كل نوع. فانا من بعد ما كيطيب كل شيء وكتغلي لنا لا كريم ديالنا
كنهبطوا عليها بلي بات. فانا هنايا استخدمت سباكيتي، ممكن تستخدموا عادي اي نوع ديال المكرونه بغيتو. صافي تقليبه خفيفه بحال هكذا والطبق ديالنا كيكون تقريبا واجد. فاخر حاجه حطيت هنايا هو بزروك اولا المحارات، محارات على ما اظن اسمهم بالعربيه، ليمول مهم بالفرنسيه. فكنحركوهم فقط ونطفيو البوطه مباشره حيت هما ديجا عندي طايبين. انايا حاجه وحده اللي خليت حتى الاخر هو شويه ديال البازيليك اللي ضروري يكون مع لي بات، حاجه ضروريه. صافي كنستمر في التحرك باش كله يمتزج مع بعض. فهكذا كنقدموه وكنرافقوه مع البارميجان كذلك، يعني كيجي رائع مع اطباق من هذا النوع. نتمنى الطبق ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. هو طبق سريع كيوجد دغيا دغيا وما كياخذش بزاف ديال الوقت. وما تنساونيش بالبارطاج والابوني، ما تنساونيش تعملوا اشتراك وبزاف لايكات. يلا بسلامه وخليكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم مع وصفات اخرى. بسلامه.